السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كي درتو مع سيدنا رمضان؟ دابا راه حنا وصلنا دابا في النص، ودابا راه دخلنا في ال10 ايام الاواخر. دابا نجمعوا راسنا ونتوقدوا مزيان. اليوم جايبين لكم واحد الاكلة جديدة، ولكن ماشي جديدة، هي قديمة وقديمة بزاف، كيحماقوا عليها الدراري الصغار والكبار، الوليدات الصغار surtout. الكسكسو اللي هو قديم بزاف، تيعرفوا يصاوبوه جدودنا، الجدة surtout، وكتديروا واعر. مكونات سهلة وبسيطة. غناخذوا بصيله، شوية اللحم، شوية القزبر والمعدنوس، مليحة. كنقليو اللحم مزيان، كنحكو عليه شوية ديال المطيشه، وكنزيدو عليه شوية ديال البطاطا، شوية ديال الخيزو، شوية ديال اللفت الحمراء واللفت الصفراء هذيك البلدية، وكنديروا غير المكونات اللي كتشدوا الطياب. كنخليهم يطيبوا مزيان، وكنخليهم حتى يطيبوا مزيان. تنزيدو حتى شوية ديال الحمص حتى هو كيشد لينا الطياب، كنخليهم يطيبوا مزيان. وكنديروا شوية ديال المليحه، شوية ديال الزعفران، شوية ديال الضامه ديال البنه، شوية ديال السمن، شوية ديال الملحة، شوية ديال التحميره، شوية ديال الحك ديال المطيشه، معلقه صغيرة ولا معلقه ولا جوج معلقات صغار، ما نديروهاش حامضه بزاف. هنا كنديروا حتى الكسكسو كما كديروا، كتشدوا شوية ديال الكسكسو وكت غسلوه في الاول وكتديروه ينشف، و après كديروه في الكسكاس وكتخليوه يفور. الفوره الاولى، الفوره الثانية كنلوحو فيه الزيت، تنزيتوه شوية وكنلوحوه يتفور مع شوية تاع الماء فيه شوية الملحة. هادو هما العناصر، هكا كطلع لينا الاكلة ديالنا. بالنسبة la recette ديال الكسكسو فيها بزاف ديال المكونات اللي هي نافعة بزاف للصحة، كطلع لينا نسبه المناعة، فيها الفيتامين جيم والحديد، هذه القرعة الحمراء، وهي مقاومة ايضا للسرطان. خاصنا نستافدوا بزاف من هاد العناصر اللي كيكونوا في الكسكسو، ناكلو مزيان القرعة الحمراء. وكاين حتى الحمص اللي هو الناس اللي عندهم هشاشة العظام يستعملوه بزاف، وتيقاد ايضا مستوى ديال السكر في الدم. ما نساوش بان الكسكسو فيه البروتينات، وهو مادة اساسية وعنصر اساسي، surtout كنديرو نهار الجمعة. هو مكافح للسرطانات، مكافح للعديد من الامراض، وكيطلع نسبه المناعة، وفيه السيلينيوم. بالصحة والراحة. درنا معكم طريقه سهلة وبسيطة للكسكس، الكسكس المغربي، الكسكس الجزائري، الكسكس التونسي، جميع العرب تيعرفوا الكسكسو. بصحتكم وراحتكم، الله يسهل لكم، وان شاء الله وباذن الله رمضان الله يكملوا بالخير. وما نساوش نكثروا من الصلاة والدعاء surtout في هذه الايام العشر الاواخر، نستافدوا بزاف. الله يسهل على الجميع، وان شاء الله وباذن الله رمضان كريم، وبصحتكم وراحتكم. surtout ما تنساوش دعم والاشتراك في القناة، ودعمنا تيكون باللايكات ودق الجرس باش يوصلكم ديما كل يوم الجديد. ما تنساوش الاشتراك. شكرا اليكم، تصبحوا على خير، bye bye، بسلامه.